السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب. النهارده هنعمل غدا بسيط جدا مع بعض، بس غدا بسيط بس بجد. يعني بصوا، الغدا ده بالذات ما بيتزهقش منه. هنعمل ايه؟ هنعمل شويه ملوخيه مع شويه رز بشعريه، ويا سلام بقى لو جنبيه حته فرخه محمره، يا سلام. اول حاجه نزلت جبت الفراخ زي ما انتم شايفين، ودلوقتي بقى اللي عليها ده انا مسكتها غسلتها كويس قوي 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 قوي، ونزلت عليها بشويه ملح وحبه اللي انتم شايفينه لونه بني دوت، ده جنزبيل. وهجيب دلوقتي بقى ليمونه، هنزل بقى ايه بعصره ليمونه كده، عشان ايه؟ عشان الزفاره، عشان الزفاره. وهسيبهم بقى منقوعين اسمها خلطة النظافة، أنا مسميها خلطة النظافة. هسيبهم بقى ايه منقوعين في خلطة النظافة دي. بس طبعا هعمل ايه الأول؟ هقلبهم كويس قوي. شايفين اهو زي ما انتم شايفين كده، دي فرخة. شايفين بسم الله ما شاء الله، فرخة اهي. بس طبعا عشان هي صغيرة شوية فجبت جنبها كيلو فراخ، اللي هو الفراخ بتاعت شهد دي، كويسة جدا اهو. هقلبهم بقى وهسيبهم بقى مع نفسهم كده نص ساعة ساعة، عشان اضمن ان الزفارة تكون راحت من الفراخ خالص. وبعد ما سيبنا الفراخ منقوعة في محلول النظافة اهو زي ما انتم شايفين، بقالي نص ساعة دلوقتي. تمام كده، هاخدها بقى اغسلها غسلة واتنين وتلاتة لحد ما تبقى زي الفل. بصوا الفراخ بقت عاملة ازاي، بقت زي الفل معانا. هبدأ دلوقتي اقول بسم الله وهنحطها تتسلق. وبعد ما حطينا الفراخ دلوقتي هنزل عليها ببصلايه ومعلقه فلفل اسود، معلقه من الملح، معلقه من السكر، وواحده مرقه دجاج، وانزل بقى عليها بالميه. بس وهغطي بقى عليها. ويا سلام بقى لو في جزرايه تتقشر كده مع البصلايه، بتدي للفراخ طعم مسكر بطريقه مش طبيعيه. هنسيبها بقى تستوي وهنروح نقطف الملوخيه. قطفت الملوخيه كلها اهو زي ما انتم شايفين، هقوم بقى اغسلها غسله حلوه. الفراخ خلاص قربت تستوي، دلوقتي بقى هبدا اخرط الملوخيه. بصوا الفراخ اهي استوت اهي زي ما انتم شايفين. هعمل ايه بقى دلوقتي؟ خلاص الملوخيه انا خرطتها، هاخد بقى شويه شوربه من دي وهنزل بيها هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا هنا حطيت شويه ايه شوربه في الحله دي، وهبدا بقى ايه اعمل الملوخيه. هنزل بواحده مرقه دجاج ماجي تحفه، اللي بتخلي طعم الملوخيه في حته تانية، بس حته حلوه اكيد يعني. وهنا بقى عملت حركه ذكيه قوي عشان الملوخيه ما تكلكعش مني في الشوربه. بعد ما خلطتها حطيت عليها شويه شوربه، وبصوا وفكيتها كده بقى. انا هضمن ان انا بعد ما احطها في الشوربه مش هتكلكع معايا. هنا بقى الشوربه خدت غلوه اهو زي ما انتم شايفين، وهبدا بقى انزل بالملوخيه. بسم الله الرحمن الرحيم. بصي بقى الملوخيه، خدوا بالكم انتوا هتفك معايا في ثانيه، مش هضطر ان انا اقعد اقلب فيها كتير. بصوا شايفين فكت معايا على طول، تمام قوي كده. هنسيبها بقى تاخد غلوه. بس هنا بقى حدثت مشكله، ايه هي؟ الفراخ استوت مني زياده عن اللزوم. وانا صحيح بحب اللحوم تكون مستويه زياده عن اللزوم، بس انا عايزه احمرها، بس هحمرها برضو، انا نفسي اكل فراخ محمره. دلوقتي خلاص الملوخيه خدت غلوه، هبدا بقى احمر الفراخ. بسم الله. بسم الله. حطيت الفراخ تتحمر اهي زي ما انتم شايفين. هبدا بقى دلوقتي اعمل رز. استنى ساعد اهو، هنزل بشويه شعريه، هقلب فيها لحد ما تاخد لون.
الشعريه خدت اللون الذهبي الفاتح الجميل اللي انتوا شايفينه ده، هبدا على طول انزل بالرز. رز الضحى ما بيتغسلش يا جماعه، رز الضحى لو اتغسل بيعجن. الرز خلاص خد تشويحه كويسه، هنزل بقى بالميه. هحط بقى الملح وهقلب. احط بقى الرز وهبدا اطلع طاسه الفراخ وهحط غيرها. الفراخ اتحمرت اهو زي ما انتم شايفين، هنزل عليها بقى برشه ملح وحوج. سايبه دول ما حمرتهمش عشان عندي العيال الصغيره بتحب الفراخ المسلوقه، فراخ العيانين. الرز استوى، عايزه اوريكم قد ايه هو مفلفل. شايفين؟ واخدين بالكم انتوا؟ شايفين؟ بصوا الفلفل. الله. هبدا دلوقتي اعمل التقليه بتاعه الملوخيه. حطيت معلقه توم كبيره اهو زي ما انتم شايفين، وعليها شويه كزبره ناشفه. اول ما التومه هتبدا تاخد لون اهو زي ما انتم شايفين، خلاص هقفل بقى النار واروح واخده التومه دي وهنزل على طول واروح مغطيه. اول ما بنحط الطشه بنغطي الحله على طول. ليه؟ علشان الملوخيه تحتفظ بريحه الطشه. وهنزل بقى على الكلام ده. شايفين المنظر؟ يا سلام. اجيب بقى الكلام ده واروح عامله كده. شايفين؟ شايفين؟ شايفين المطه؟ شايفين العرق الملوخيه واخداه؟ احنا كده تمام. هبدا بقى اغرف كده الملوخيه بتاعتي جاهزه. شايفين؟ واخدين بالكم انتوا من خضار الملوخيه يا جماعه؟ شايفين؟ شايفين الملوخيه خضرا ازاي؟ واخدين بالكم ولا ايه؟ شايفين؟ واخده عرق تحفه تحفه، حاجه كده في منتهى الجمال. وادي الرز معايا اهو مفلفل. وبصوا شايفين؟ هوريكم كمان الرز مفلفل ازاي. شايفين فلفله الرز؟ شايفين اهو حاجه كده عظمه. هغرف بقى واروح عشان اكلهم. خلص الغدا بتاعنا النهارده، غدا بسيط بس في منتهى الجمال. ما تنسوش بقى تقولي رايكم في الفيديو، ومن فضلكم محتاجه دعم وتشجيع. يلا مع السلامه.